اليوم أنا دا أقولها، دا أحس إنه أنا نلعب فيها لعبة، أوكي، من خلال هذا اللقاء حتى يتسوى كل البروباغندا الإعلامية اللي أنا ما بتهمني تكون موجودة اليوم، لأن بالعكس هذه أنا تضعفني عند جمهوري وعند الناس وعند الإعلاميين. أنا اليوم عندي أشياء أهم بكتير. أنا اليوم أفتخر أحكي عن أعمالي اللي مع كل هالفنانين. هذه بروباغندا أسويها، عندي حق أسويها، إنه أقول أنا ملحنة لي الفنانة أحلام، أقول أنا ملحنة لي الفنان عبد الله رويش، أنا ملحن لي الأستاذ حاتم العراقي. هذه بروباغندا أسويها، مش أسويها على فنانة أو على برنامج أو أنا ما يهمني هذا الشيء. وأنا أنا مش أول شهر أنا بالفن، يعني أنا أكثر من فترة طويلة موجودة. بس اليوم أنا دا أحس نفسي إنه أنا هذه وأتصور أنا اللي أعطيت الفرصة، يعني هذه العلاقة اللي كل واحد يريد يحط يعلقون عليها حتى تبين للناس هي أنا. يعني اليوم حتى شوي يبانوا ويظهروا للكون، يقولوا والله حلوة الشيء اللي فوق العلاقة يعني. ف تعبوني هالقصص، وريلي صرت مشمئزة من هالمواضيع كلها، لأنه حتغيري سياستك؟ أغير سياستي ممكن. شوفي مثل ما قلتي قبل شوي إنه ممكن أني أعطي الشيء أكثر من ما يسوى. يعني ما كان، يعني في هواية أشياء ما كان لازم أرد عليهم، هواية ناس ما لازم أرد عليهم، أعطيتهم أكثر من حجمهم. فكان لازم ردي عليهم بأعمالك. هذه هي يعني الرد حيكون بأعمالي وبشغلي أكثر ما إنه أصير أرد. هذا الأهم. هذا الأهم. بس ناخذ الصورة الأخيرة. رولا، بحبها لرولا. إنسانة، شخصية قوية، شخصية امرأة تعرف شتريت، امرأة حديدية لازم، امرأة ضعيفة كقلب جدا حنونة، قلبها حساس وحنون. يعني شقد ممكن تكون قوية، شقد أني عشتهم هذا القصص وشفتها في أكثر من حالة، وهي تبكي أو هي في حالة حزن أو فهمتي. فأحسها، ما أريد أقول أحسها مثلي، بس أنا تعلمت منها هواية. في هواية ناس في حياتي من أول، مش مو من الفن بس قبل الفن، هواية ناس أثروا في شخصيتي من قبل الفن. إيه، من قبل الفن. من الناس اللي أثروا بشخصيتي أكيد السيدة رولا سعد، اللي هي كانت مديرة الأكاديمية، واللي كانت تعيشني الحلو والمر. ما أعرف إذا هي حباني، إذا هي كرهاني، إذا كان همي فهمتي شلون؟ مو بس همي، هو همنا كلنا اللي بالستار أكاديمي. بس أنا كنت أستوعبها، كنت أقعد ويا نفسي أقول هالأسبوع مثلا إذا أنا أفكر مثلها شو مين ممكن تطلع، شنو ممكن تسوي. هواية مرات يصير نفس الشيء، يصير اللي أنا ليش هي صاحبة القرار اللي بتطلع وتدخل؟ لا، كانومينيز، يعني كانومينيز أكيد، يعني إنه مش أعمالهم، مو من خلال الأعمال دا أحكي، يعني أكيد كانومينيز من خلال الأعمال اللي منه زين منه مو زين. لأنه مرات شوفي، مرات يكون صوته حلو بس يكون مثلا جدا باهت، يعني ما عنده كاريزما. أيوة. يعني طبعا. هذا شنو ممكن يكون في الساحة الفنية؟ ما هذول الناس احنا لنتخرج للساحة الفنية. إذا احنا مثلا بس صوت فقط بدون شخصية وبدون كاريزما، أو بس كاريزما بدون صوت وبدون موهبة، في مشكلة. بعد غياب عن مسرح ستار أكاديمي، عدتي في ستار أكاديمي 8 وقفتي على المسرح. هل عدت؟ ما عدت والله. حتعودي؟
سوري، وعدتي، اسفه، وعدتي بانك انت تعودي في ستار اكاديمي 8. نسيت كلمه وعدتي، طارت. وعدت انا ما وعدت. شفتي هذه فال زين بعد. انا اليوم مفوله عليك بالاشياء الحلوه. يا ربي. وعدت، لا انا ما بوعد، لانه ما احب اوعد وما اوفي، مثل وعد عرقوب اغنيتي. فعلا وعد عرقوب. عرقوب يعني شوف، عرقوب هي شخصيه في الخليج معروفه، كانت من قديم الزمان، دائما توعد وما توفي بوعدها، فانعرفت جدا يعني. فأنا أحب جدا هالأغنية، وأعرف أنه كل النساء يحبون هالأغنية، لأنه كلهم يعيشون نفس الشيء يعني. فأرجع على ستار أكاديمي. يعني في صرخات من الجمهور يبون شذى حسون تطلع وتعتري مسرح ستار أكاديمي، هل تحبين تتمنين تواجدش في؟ أتمنى، أحب أنه أكون موجودة في المسرح اللي بأمانة ما مشتاقة لهذيك الأيام جدا، لوقوفك على المسرح؟ أكيد يعني أكيد واللي وقف لهذه الأيام البريئة. أكيد الأيام اللي ما كان بيها هموم وما كان بيها. شذا لو قلت لك محطة في هذيك الفترة تشطبينها، أي محطة تشطبينها؟ أي فترة؟ فترة ستار أكاديمي. أي فترة؟ والله ما أريد أشطب شيء، لأن كل فترة حلاوتها كانت. بعد ستار أكاديمي؟ إيه، في هواية فترات. تحديدا من قبل ما تستوين نجمة وتثبتين رجلك على الأرض، في محطات تبين تلغيها؟ تعرفي شو أبي ألغي هسه؟ في هالوقت هذا المود. أيوة، أبي ألغي الفترة اللي فكرت فيها أدخل على ستار أكاديمي. أوف. أوف. ليش؟ أنا آسفة إذا يعني أزعجتك شذا، يعني سوري. لا، أنا اللي أعتذر يعني إذا ضايقتك بهذا سؤالي. دموعك غالية علينا يا بنت الحلال، ننزل لك دموعك في حلقتنا. يا شباب أعطونا تشو لو سمحتوا. هذا المود شي صيحك، احنا تونا نقول أنت مود حلو. سوري، ممكن خلاص نحن ناخذ فاصل مشاهدينا وتريونا.